عسلامة مرحبا بكم الناس الكل في فيديو على قناتكم مستر سايبر نت. فيديو اليوم باش نحكيو فيه شوية على ال phishing باستعمال ال ngrok. فاذا كانك beginner، الفيديو هذا مهم برشا ليك، واذا كانك expert كيف كيف، الفيديو هذا فيه astuce مزيانه اللي باش تخليك تتخلص من ال alert نتاع ال ngrok. الفيديو هذا باش يكون فيديو توعوي وما يحرضش على اي طرق نتاع اختراق. انا هادي وهذه قناتي مستر سايبر نت اللي نقدم فيها محتوى كل ما يخص السلامة المعلوماتية وال cyber security. فمن غير ما نطول عليكم، like، subscribe، خلينا نبدا الفيديو متاعنا. Alors اول حاجة باش نبداو بها الاولاد اللي هي اش معناتها ال ngrok ولا شنو هي ال tool ngrok globalement. ال tool هذه تعطيك public link اللي يخليك تعمل access على files موجودين في ال serveur نتاعك local، que ce soit ال serveur مخدوم ولا ملانسيه بالاباتشي والا بال Node JS ولا حتى بال Python، عن طريق port معين انت تحدده. ف tout simplement كان نمشيو احنا نجربو، نعملو sudo su باش نمشي نعمل ngrok HTTP 80 for example، باش يعطيني انا لنا link. ال link هذا public، نجم نكسيدي عليه من اي بلاصة لل device متاعي عن طريق ال port 80. يعني اي حاجة موجودة في ال localhost port 80 نجم نكسيدي عليها عن طريق ال link هذا. فانا حضرت لنا في ال folder نتاع ال Apache globalement، حضرت files اللي هما index.html، facebook.php وال data.txt. اليوم ال test متاعنا باش يكون عبارة على محاكاة اختراق ولا محاكاة phishing متاع الفيسبوك ولا محاولة اختراق فيسبوك. بالطبيعة اللي ما يعرفش شنو معناتها phishing، هي انه الهاكر يعمل صفحة مزوره ويعطيك lien تدخل له، تحط ال mot de passe وتحط l'adresse نتاعك ولا les données نتاعك، و les données نتاعك يوصلوا له، ومن بعد يريديركتيك لبلاصه معينة هو يختارها. ف voilà، هذا تبسيط، هذا الشرح المبسط نتاع ال ng نتاع ال phishing. Alors احنا لينا باش نمشي نعمل توكي cat لل data.txt، نشوفوا ايش فيها. فال data بتكون فارغه. من بعد باش نمشي نعملوا مثلا باش نشوفوا شنو موجود في ال index.html. ال index.html HTML هو file HTML عادية فيها form. اهم حاجة فيها ال form هذه اللي هي ال method post وال action to /facebook.php، فيه ايميل وفيه password و bouton login. Alors كيف كيف في الفيسبوك.php عندنا كود صغرون PHP if isset mail وال password، تحط لي ال password وال mail في deux variables. ومن بعد عندي file data.txt باش نحط فيها ال mail اللي خذيته وال password اللي خذيته globalement. ومن بعد باش يريديركتيني ال real اخترته انا اللي هو ال real متاعي، sinon يريديركتيني ال index.html. لان كان نمشي نعمل service apache 2 start، ومن بعد نمشي لهني نعمل نكتبو 192 168.1.11، voilà، باش يحلي ال front متاعي والا ال fake page متاعي. هي ظاهرة على الاخر fake اللي هي فيسبوك شو وين جايه. Bon، généralement تركح لي من بعد تالي بشوية juste CSS. Alors لان باش مثلا باش نعملو هادي 123@gmail.com اللي هو مش ال mail متاعي، باش نحط 123 for example ونجرب نعمل login. فلنا tout simplement باش يهزني الفيسبوك /real اللي هو عبارة على real متاعي. Mais الحاجة اللي صارت لنا انه كان نمشي cat لل data.txt باش تلقى ال email وال password déjà وصلوا لنا. Alors لنا الحاجة اللي باش نعملوها توا انه باش نعملو نجربوا لانسيو بال ngrok. Il suffit عملت ngrok HTTP 80 خاطر نفس ال port اللي déjà انا مراني عليه ولا هو ال port نتاع ال localhost. ف نعمل entrée، باش نهز ال link هذا copy paste في لنا وشوف باش يخرج لي توا. باش يخرج لك page تابعة لل ngrok. اهم حاجة فيها ولا bon اهم حاجة لل victim فيها، ال victim تاعك: you should only visit this website if you trust whoever send the link to you. معناتها ما تحل ال website هذا الا ما يكون الانسان اللي بعث لك ال link يكون عندك ثقة فيه globalement. Et cetera, quelques des informations اخرين. قالك ما تحطش password وما تحطش phone number, et cetera, et cetera. فلنا يحاول globalement يحاول ينبهك من الحاجات هذوما وما تعملش الحاجة، ما تحطش des données نتاعك في ال link ولا في ال page اللي باش تجيك بعد ما تنزل visit site. فدوب ما ننزلوا visit site باش نفس الحكايه، باش نعمل هادي 1 2 3 4 5 par exemple, at 1 2 3 1 2 3 4 5 6, entrée. نفس الحكايه باش يهزني نفس البلاصه وكل شيء مريقل. ولنا كان نمشي نعمل okay sudo su يرحم بوك، باش نمشي cd var، كان نمشي نعمل cat لل data.txt باش تلقى زاد كيف كيف ال email وال password تزادونا لنا. Alors لنا هذه لحد لنا هي فازة ال phishing ولا l'attaque نتاع ال phishing globalement. Mais ثم ال problème نتاع ال alert page هي لازمنا نتخلصوا منها. فكيف باش نعملوا بالضبط احنا توا؟ احنا توا simplement باش نمشيو نعملوا micro لل index.html، ومن بعد باش نمشيو نهبطو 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 للاكشن وين باش نبعث ال data نتاعي globalement. لنا مانيش باش نبعثها لل facebook.php tool ./, no، وانما باش ناخذ الرابط ولا ال link اللي عطاه لي هو ال link public, copy selection، ومن بعد نمشي control V here and control Q, yes, and that's all. لنا كان نمشيو لل 192 168.11 اللي هو نتاع ال localhost. احنا déjà احنا مبدلين توا في الاكشن اللي هو يهزني لل public اللي هو اللي ال link نتاع ال ngrok/facebook.php. نجرب نحطه مثلا هادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9, login. نمشيو لنا نعملو cat data.txt. او ال email وال password وصلوا و ça va. Alors لنا باش نعملو تو؟ لنا باش نحاولوا نهوستيو ال index.html اللي هي عبارة على ال front متاعنا. ال front متاعنا نحاولوا نهوستيوه ويكونكتي لل backend عن طريق ال URL متاع ال ngrok. Alors كيف باش نعملوا الفازة دي بالضبط؟ باش نمشيو netlify.app. netlify.app هي service يعطيك free deployment ولا free deployment just for ال front برك، HTML CSS only. Alors احنا باش نعملوا لنا بالضبط؟ باش نجي نعمل copy ال index.html /download/folder. Déjà انا محضر حاجه اسمها folder، محضر ال folder هذا. Tout simplement نمشيو لنا browse to upload، قلنا باش نمشيو download، باش ناخذ ال folder نعمل له upload, yes, upload. 3 2 1, let's go, it's uploaded, okay. لنا باش يعطيني ال link هذا. Bon، نجم نبدل فيه généralement juste من project configuration, change name. Bon، هو اعطاني هذا، نجم نكتب مثلا Facebook real, for example, Mr. Cybernet مثلا, save, already taken, okay, real Mr. Cybernet اختنا من فيسبوك. Alors real Mr. Cybernet.netlify.app, il suffit دخلنا له ما عادش عنا ال ngrok alert. لنا كان نمشي نكتب هادي 123@gmail.com.tn just باش نبدلو شوية باش ما نغلطوش. ولنا باش نعملو مثلا هادي 1 2 3 4 هادي, login. Yep، هزني نفس ال page، هزني كل شيء امورها مريقلة. ولنا كان نمشي ونعملو cat لل data متاعنا، the password وال email زوزة صبحوا عنا من غير ما طلعت لنا ال alert متاع ال ngrok. So فيديو اليوم يوفى لنا، تعمل like, subscribe, comment. Peace out.